الرحيم. كنا الاخوان تقلقنا البارح صراحه، ما عجبناش الحال لان الوداد كتضيع النقاط بواحد الطريقة ساذجة الاخوان امام فرق جد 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 عاديه، مع كامل احتراماتي لجميع الفرق. كوكب المراكشي البارح كنا قادرين باش ناخذ ثلاثة النقاط وماركينا الاخوان، حيدوا لنا الحكم السي الحويضري نجم اللقاء، كولينا عالم الفضاء السي الحويضري، دائما نفس المشاكل الاخوان. وانا جبت لكم فيديو ديال ذاك العام contre النادي المكناسي الاخوان، تا هو بنفس الطريقة حيد لينا بيت قبل ما تخرج الكره من الرجل ديال الفاتحي، حسب مواليمو انه درك الجول ولا يعني غطى زاوية الرؤية على الحارس، وهذه راه ما كايناش باش نكونوا واضحين الاخوان. للاسف هذا الحكم هذا انا ما فهمتش شنو المشكل ديالو معانا، ما انا ما عرفتش صراحة. نفس الطريقة الاخوان، انتم كتشوفوا، تخيلوا معايا مركب المراكش، الملعب الكبير بمراكش، فيه كاميرا وحده من زاوية وحده، وداير لي داك الخط الابيض زعما باش تدهشرني انت بداك الخط الابيض. والمشكلة ان دغيا تحيدت اللقطة، راه انا الاخوان راه مكوبي ومكولي باش تبقى نفس اللقطة باش تشوفوا وتاكدوا. راه ما يمكنش الاخوان التحكيم في المغرب، راه الناس الاخوان كاينين ملاعب كبيرة ما كيستافدوش منها لان ما كيخليوش الطاقات الشابة تخدم. واش انتما تخيلوا معايا الاخوان في مباراة مهمة الاخوان عاطيني زاوية وحده. انا بالنسبة لدوك الحقودين اللي كينوضوا كيهضر، خويا ماشي سوقك، عندي الحق نهضر فاش ما بغيتش. الوداد كتضرر من التحكيم، وهذا الموسم عاوتاني حنا بدينا في هذا المسلسل عاوتاني باش نكونوا واضحين. خويا نكون ضعيف ولا قوي اعطيني حقي، انا كنبغي حقي، هادشي اللي بغيت، ما بغيت حتى شي حاجة تعطيها ليا من جيبك. بيت حيدوه ليا، كانت ثلاثة النقاط غتكون مهمة ديالنا في المسار العودة في البطولة، وهذا الشيء اللي ما باغينش بزاف ديال الناس. واي واحد رجاوي مع كامل احتراماتي ليه بلا ما يدخل يعطيني رايه، لان رايك باين وواضح، انت ما غتبغيش الخير للوداد، واي واحد رجاوي راه ما غيبغيش الخير للوداد. وان شاء الله نتوما راه نوبتكم جاية، ماتش ديال الفتح، ماتش ديال راك الطالع عاوتاني غنبداوها مقابلينكم. نتوما راه شهر ونص نتوما مخبين، حيتو حاضين الوداد، الوداد دارت، الوداد فعلت، الوداد حنا جايين لكم ان شاء الله. وبالنسبة للمدرب راه دفاعيا كنا مزيانين الاخوان، هو هجوميا راه معدومين. عطيوني الاراء ديالكم وتحياتي، وديما وداد ولا عزاء للحق.